محتاجا فكيف أجيء وناديت والأعمال بك خاوية والخلفية من درب الجنوب وجيء وفي أمل سؤال وعلم شهوة وفي يوم الحساب مريء أتدرجان ألباب فضلك سيدي ولو بك فقير مريء وكيف يرجعني لديك هدايا وإني على قولي إليك أرجو وعلم المولى سواك أرومه تهليت وصل من سواك فنيء وأي نوال غير فضلك يرتجى وأيهما إليهما كأمنيء لئن أجبتني أن نوالك زلته تلذت لها مني أشعوذ وأحلتني منها إلى الأرض شهوته وقهقرني وجد بها فما بيد حول ولا لي حيلته سوى أنني نحو الدعاء سريع بإذنك التوفيق وفضلك واسع إذا لم توفقني فكيف أطيع أسوف بالأقلاء قلبا مقلبا وعمل علما منك فيك الطمع فقد صدني أن ذاك قلب مغفل له كل يوم في هواه وقوع أسى أثر الإثيان بذنب ينمهي والله في أهل الرجاء سنيء لا إله إلا الله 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 لا إله
Seydina Muhammad